بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بكم. النهاردة حلقة هنتكلم فيها عن علاج اللي هو الميتفورمين، وهنتكلم فيها بالأسلوب الجديد بتاعنا اللي هي بنستعين فيها بالبرامج اللي بتحضر الفيديو، لأن الوقت محدود. كل المعلومات اللي أنا عاوز بقولها في الحلقة عن طريق البرنامج ده. هو بيوفر عليا وقت كبير جدا في عملية يسموها الإيديتنج وتجهيز الحلقة والحاجات دي، ما عنديش وقت لها. لكن كل المعلومات أنا ببقى مراجعها، تبقى جاية من البحث ومعلومات دقيقة. النهاردة حلقة مهمة جدا جدا، عاوزكم تستمعوا لها عن الميتفورمين اللي هو موجود في الجلوكوفاج، واللي موجود في كل الأدوية بتاخدوها. انت ما تفكرش انت مريض سكر ان انت ما بتاخدش ميتفورمين. نادرا ما يكون في واحد ما بياخدش ميتفورمين. يعني مرة مريض راح اشتكى للدكتور من الجلوكوفاج والميتفورمين، راح كاتب له دواء تاني فيه ميتفورمين برضه. تمام. هنجاوب إجابة كتيرة على موضوع نقص فيتامين ب 12. ليه بينقص؟ هل اخد الميتفورمين قبل الاكل ولا بعد الاكل؟ اخد ال 12 حقن ولا اخده قراص؟ واخده امتى حقن؟ الحلقة باسلوب الحوار بين اتنين، ونجاوب على كل الاسئلة وشرح كل حاجة بالتفصيل. إن شاء الله كل حلقة بعد كده هدي مقدمة صغيرة عنها وأسيبكم على الحلقة، وبعد كده تكتبوا لي في التعليقات إيه رأيكم، إيه تساؤلاتكم، ونجاوب عليها إن شاء الله. وقولوا لنا برضو رأيكم في الأسلوب الجديد ده. أنا عارف إن الناس مش متعودة عليه، بس هو أوفر ليا كتير جدا في الوقت، وبيشرح طريقة بالطريقة اللي إحنا عاوزينها تقريبا يعني. ما تنسوش تعملوا إعجاب بالحلقة واشتراك في القناة، علشان دي القناة الوحيدة اللي بتقدم لكم الأبحاث العلمية، سواء كانت بصوتي أو بصوت الذكاء الاصطناعي. تخيلي معايا كده سيناريو أكيد ناس كتير من اللي بيسمعونا عارفينه أو شافوه. مريض سكر ملتزم جدا، يعني بياخد دواءه في ميعاده بالدقيقة، وسكره التراكمي زي الكتاب ما بيقول. ومفيش أي لخبطة في الأكل كمان. بالظبط كده، مفيش أي لخبطة. بس فجأة يبدأ يحس بتنميل غريب في أطرافه، إرهاق تقيل جدا مش بيروح حتى مع النوم، ومشاكل في الذاكرة ما كانتش موجودة قبل كده خالص. وأي حد هيسمع الأعراض دي التفكير البديهي بتاعه هيكون إن دي مضاعفات مرض السكر بدأت تظهر. ده حقيقي، أو ممكن الناس تقول دي ضريبة السن والشيخوخة الطبيعية يعني. طيب، في قعدتنا النهاردة اللي بنغوص فيها في المصادر الطبية دي، خلونا نفكك الموضوع ده واحدة واحدة. لأن المفاجأة هنا إن الجاني الحقيقي مش السكر خالص. مظبوط، الجاني مش السكر ولا هو التقدم في السن. الجاني هو الدواء نفسه، وتحديدا دواء الميتفورمين اللي ناس كتير جدا في بيوتنا تعرفه باسم الجلوكوفاج أو أسماء تانية كتير. ودي بقى المفارقة العجيبة جدا اللي بتخلي تحليلنا للمصادر النهاردة في غاية الأهمية. إحنا بنتكلم عن دواء بيعتبر خط الدفاع الأول لمرضى السكر. دواء أنقذ حياة ملايين وموجود تقريبا في كل بيت، صح؟ بالظبط كده. المشكلة عمرها ما كانت في كفاءة الميتفورمين كعلاج للسكر. المشكلة في الآثار الجانبية الصامتة اللي بتحصل على المدى الطويل. يعني نقدر نقول إنه بيتحول للص خفي؟ بالظبط، لص خفي بيسرق عنصر حيوي جدا من الجسم. وللأسف العملية دي بتحصل ببطء شديد جدا، لدرجة إن المريض وساعات كمان الطبيب المعالج ما بيلاحظوش إن السبب هو الدواء. لأن الأعراض بتتنكر في شكل أمراض تانية زي ما قلتي. طب ثانية واحدة بس، عشان النقطة دي محتاجة توضيح أكتر. اتفضل. إزاي دواء مصمم أساساً إنه ينقذ حياة مريض السكر ويحميه من مضاعفات خطيرة زي التهاب الأعصاب السكري يكون هو نفسه اللي بيسبب تلف الأعصاب؟ سؤال مهم جدا. يعني ده تناقض غريب الصراحة. الإشكالية دي بتحصل إزاي ميكانيكياً جوه الجسم؟ يعني إيه اللي بيخلي دواء السكر يتحول للص اللي بيسرق الفيتامينات ده؟ بص، الميتفورمين دواء عبقري في تنظيم السكر، لكن لما بيتاخد لفترات طويلة بيبدأ يتفاعل مع الجهاز الهضمي بطريقة معينة. بيعمل إيه تحديداً؟ بيعطل آلية دقيقة جدا في الأمعاء الدقيقة، وتحديدا في الجزء الأخير منها اللي بنسميه اللوفيئفي. في المكان ده في حاجة اسمها الغشاء المعتمد على الكالسيوم. الغشاء المعتمد على الكالسيوم، تمام. إيه دور الغشاء ده بقى؟ عشان نفهم أهميته لازم نعرف إن فيتامين بي 12 ده جزيء كبير جدا ومعقد، ما بيعرفش يدخل الدم لوحده كده. يعني محتاج مساعدة عشان يمتص. بالظبط.
لازم يمسك في بروتين معين المعدة بتفرزه، والاتنين يروحوا للغشاء ده. الغشاء ده بقى عشان يفتح البوابة ويدخل الفيتامين للدم بيحتاج كالسيوم. طب والميتفورمين بيعمل إيه في القصة دي كلها؟ الميتفورمين بيتدخل في العملية دي وبيمنع استخدام الكالسيوم بشكل سليم، فالبوابة ببساطة ما بتفتحش. يا خبر! يعني لو فهمت صح من المصادر، كأن الفيتامين ده شخص مهم جدا ومعاه تذكرة VIP عشان يدخل لمجرى الدم ويغذي الأعصاب. أيوة، تشبير ممتاز. بس الميتفورمين واقف زي حارس أمن غتيت شوية على باب الأمعاء، ما بيفهمش وبيمنعه من الدخول مهما كانت التذكرة اللي معاه، لمجرد إن نظام البوابة اتعطل. بالظبط كده، حارس أمن قافل السكة خالص. المشكلة الأكبر بقى إن الجسم البشري أصلاً ما بيعرفش يصنع فيتامين B12 بنفسه. يعني إحنا معتمدين كلياً على الأكل عشان ناخده. ده حقيقي. فلما حارس الأمن ده يقفل البوابة بشكل مستمر، المخزون اللي في الكبد بيبدأ يقل بالتدريج، وهنا الأعصاب بتبدأ تجوع وتتضرر. لأن الفيتامين ده هو اللي بيبني الغلاف الواقي للأعصاب. مظبوط جداً. والمذهل في الموضوع ده واللي المصادر بتأكد عليه إن النقص ده ممكن يحصل وتتطور الأعراض العصبية المرتبطة بيه من غير ما المريض يظهر عليه أي علامات للأنيميا في تحاليل الدم العادية. لا استني، دي معلومة صدمة فعلا، لأن المتعارف عليه دايما وأول حاجة الدكاترة بتدور عليها لما تشك في نقص فيتامين B12 هي فقر الدم أو الأنيميا. صح جدا، ودي نقطة بتخدع كتير من المتخصصين حتى. يعني الأعصاب ممكن تتدمر والدم يبان سليم في التحليل؟ حقيقي. فيتامين B12 له وظيفتين أساسيتين: إنتاج كرات الدم الحمراء والحفاظ على صحة الأعصاب. تمام. في أوقات كتيرة جدا التلف العصبي بيسبق التغيرات اللي بتحصل في الدم. يعني ممكن المريض يروح المعمل يعمل صورة دم كاملة وتطلع طبيعية جدا، فيطمن ويقول المشكلة مش في الفيتامينات، في حين إن أعصابه عماله تنهار في صمت. بالظبط، ودي الكارثة. المصادر بتاعتنا بتأكد حجم المشكلة دي بإحصائية خضتني شخصيا الصراحة. تقصد الدراسة الخاصة بكبار السن؟ دراسة حديثة اتعملت على كبار السن من مرضى السكري اللي بيستخدموا الميتفورمين لفترات طويلة، اثبتت إن حوالي 29.4% منهم بيعانوا من نقص فيتامين B12. نسبة مرعبة، إحنا بنتكلم في تقريباً تلت المرضى. ده رقم يخض لدواء بيتاخد يومياً، ملايين بياخدوه كل يوم. الرقم ده بيعكس حقيقة إن تأثير الميتفورمين هو تأثير تراكمي. يعني حارس الأمن اللي اتكلمنا عنه ما بيمنعش الفيتامين من أول حباية ميتفورمين المريض بياخدها. يعني العملية بتاخد وقت طويل. بالظبط، بتاخد شهور وسنين، وعشان كده الأعراض بتزحف ببطء شديد جدا، وده اللي بيخلي المريض يتعود على التعب ويفتكره جزء طبيعي من كبر السن أو تطور لمرض السكر نفسه. وهنا بقى الموضوع بيبقى مثير للاهتمام بجد، لأننا كده قدام فخ تشخيصي كبير جدا. إزاي بيحصل الخلط بين التهاب الأعصاب السكري وبين تلف الأعصاب الناتج عن نقص الفيتامين ده؟ بص، الخلط بيحصل لأننا قدام للصين بيرتدوا نفس القناع. التهاب الأعصاب الناتج عن السكر بيعمل تنميل ووخز وحرقان في القدمين. ونقص فيتامين B12 بيعمل نفس التنمير والوخز ده في القدمين برضه. بالظبط، فالتشخيص المبدئي دايماً بيروح للسكر لأنه السبب الأوضح واللي ظاهر قدامنا. لكن لو دققنا النظر في بصمات كل لص فيهم هنلاقي اختلافات جوهرية. يعني إيه؟ تقصدي إن بصمة نقص الفيتامين أوسع؟ أيوة، نقص B12 ما بيكتفيش بس بالأطراف، البصمة بتاعته أوسع بكتير وبتشمل أجهلة تانية. يعني الأعراض بتضرب مناطق تانية في الجسم ما بنشوفهاش في التهاب الأعصاب السكري العادي؟ بالظبط كده. بصمة نقص B12 بتشمل ضعف عام في العضلات مش مبرر، اختلال في التوازن وطريقة المشي. يا ساتر، يعني المريض ممكن مشيته تتأثر جدا. والأخطر من ده كله بقى هو التأثير المعرفي. المريض بيبدأ يعاني من ضبابية في التفكير، تغيرات في المزاج، اكتئاب، ومشاكل ملحوظة جدا في الذاكرة. لأن الفيتامين ده زي ما قلنا هو الغذاء الأساسي للجهاز العصبي المركزي كله، مش بس الأعصاب الرجلين. ده حقيقي، هو بيغذي المخ والأعصاب كلها. ده بياخدنا لنقطة محورية مهمة جدا في تحليلنا. ليه التفريق بينهم بيعتبر مسألة حياة أو موت بالنسبة لجودة حياة المريض؟ لأن المصادر بتركز جدا على مصطلح فرصة الإنقاذ. فرصة الإنقاذ مصطلح قوي فعلا. لو افترضنا إن مريض اتشخص غلط على إن حالته التهاب أعصاب سكري وهي في الحقيقة نقص B12، إيه اللي هيحصل؟ اللي هيحصل هو ضياع فرصة الإنقاذ دي تماما. التهاب الأعصاب السكري للأسف هو مرض مزمن، يعني ملوش علاج نهائي؟ الهدف من علاجه طبيا بيكون مجرد إيقاف التدهور وإدارة الألم، يعني مفيش رجوع لنقطة الصفر.
لكن نقص الفيتامين وضعه مختلف. على العكس تماماً، تلف الأعصاب الناتج عن نقص B12 ممكن جداً علاجه، بل وعكس تأثيره تماماً لو تم اكتشافه في وقت مبكر. يا خبر، يعني المريض ممكن يرجع طبيعي 100%؟ بالظبط. المشكلة بس إنه التأخير في التشخيص بيخلي التلف العصبي ده يتحول من حالة قابلة للعلاج لحالة دائمة لا يمكن إصلاحها. طب كل ده معناه إيه في النهاية؟ خلينا نفكر بصوت عالي كده وبمنطق الناس اللي بتسمعنا. اتفضل. لو حد فهم الميكانيزم اللي شرحناه ده، ممكن ببساطة يقول خلاص أنا هغير مواعيد الدواء، هاخد الميتفورمين قبل الأكل بساعتين أو بعد الأكل بفترة طويلة. ويفتكر إن كده المشكلة اتحلت. يقول وبكده الأكل اللي فيه الفيتامين هيدخل الأمعاء وحارس الأمن مش هيكون موجود. هل التفكير المنطقي ده صحيح طبياً؟ دي واحدة من أشهر الخرافات اللي لازم نصححها بشكل قاطع النهاردة. يعني التوقيت مش بيفرق؟ الإجابة هي لأ، تغيير توقيت الدواء مش هيحل المشكلة نهائياً. زي ما وضحنا، تأثير الميتفورمين على غشاء الأمعاء مش تأثير لحظي بيحصل وقت بلع الحباية. أنتي قلتي إنه تأثير تراكمي. بالظبط، ده تغيير بيئي وتراكمي بيحصل في خلايا الأمعاء نفسها بسبب وجود الدواء في الجسم بشكل مستمر، مش بس وقت الأكل. أمال ليه دايما الدكتورة بيقولوا خد الجلوكوفاج أو الميتفورمين في وسط الأكل أو بعده مباشرة طالما مش بيفرق مع الفيتامين؟ التوصية دي هدفها الوحيد هو حماية جدار المعدة من الأعراض الجانبية المباشرة للدواء. زي إيه؟ زي المغص، الغثيان، والاضطرابات الهضمية المزعجة اللي ممكن تحصل للمريض، لكن ملهاش أي علاقة بحماية امتصاص فيتامين B12. يعني سواء الدواء اتاخد مع الأكل أو بعيد عنه، البوابة اللي بتدخل الفيتامين لسه عطلانة بسبب تأثيره التراكمي؟ بالظبط كده، البوابة عطلانة في كل الأحوال. الخرافة التانية بقى اللي المصادر بتسلط عليها الضوء هي محاولة التعويض الذاتي عن طريق الأقراص. دي نقطة في منتهى الخطورة. يعني المريض يكتشف إن عنده نقص فيروح الصيدلية من نفسه كده، يشتري أقراص B12 ويبدأ يبلعها، وبيفتكر إنه كده بيعالج نفسه. المصادر بتشرح الإشكالية دي بطريقة خلتني أتخيل صورة معينة، كأن الجهاز الهضمي ده عبارة عن طريق سريع، والميتفورمين حط كمين أو حاجز خرساني في نص الطريق ده. حاجز بيمنع أي حاجة تعدي. بالظبط، بيمنع أي فيتامين يعدي للدم. فلو المريض أخد أقراص B12 عادية، الأقراص دي هتنزل تمشي في نفس الطريق السريع ده وهتلبس في نفس الحاجز. التخيل ده بيوصف المشكلة بمنتهى الدقة فعلا. طالما البوابة مقفولة والحاجز موجود، إعطاء الفيتامين عن طريق الفم في الحالات الشديدة مش هيكون فعال بالقدر الكافي، لأن معظمه هيخرج من الجسم بدون امتصاص، صح؟ مظبوط. وعشان كده الحل الطبي في الحالات دي بيكون استخدام طيارة هليكوبتر، مجازاً طبعاً. الطيارة دي اللي هي الحقن، صح؟ تماماً، حقن فيتامين B12 العضلي. طب الحقن دي بتعمل إيه تحديداً بيخليها أحسن من الأقراص؟ بتتجاوز المعدة والأمعاء والطريق السريع اللي مقفول ده كله، وبتهبط بالفيتامين مباشرة في مجرى الدم. يعني بتعدي من فوق الحاجز الخرساني اللي الميتفورمين عمله. بالظبط كده، دي الطريقة الوحيدة المؤكدة لتوصيل الجرعة كاملة للأعصاب اللي بتعاني، خصوصاً في حالات النقص الحاد اللي صاحبها أعراض عصبية فعلية. طيب، لما بنلجأ للحقن دي، الخطة العلاجية بتمشي إزاي؟ المصادر بتشبه الخطة بشحن بطارية التليفون لما تكون فاضية خالص. تشبيه البطارية ده ممتاز جداً لتقريب الفكرة. هل المريض بيفضل ياخد حقن كل يوم طول عمره؟ لا طبعاً، مستحيل. الخطة بتتقسم لمرحلتين أساسيتين عشان نتعامل مع الأزمة دي بشكل علمي وصحيح. إيه هي المرحلة الأولى؟ المرحلة الأولى هي مرحلة الإنقاذ، أو زي ما سميتها الشحن السريع. في المرحلة دي الجسم بيكون حرفياً عطشان، والأعصاب بتصرخ من نقص الفيتامين، فبندي تركيزات عالية؟ بالظبط. هنا بيتم وصف حقن بتركيزات عالية بتتاخد بشكل مكثف جداً، ممكن يومياً أو يوم بعد يوم لفترة بيحددها الطبيب. الهدف منها إيه المرحلة دي؟ الهدف هو إغراق مجرى الدم بالفيتامين عشان نلحق نوقف التلف العصبي بسرعة ونبدأ نعكس الأعراض قبل ما تبقى دائمة. وبعد ما البطارية تتشحن وتوصل 100% والأعراض تبدأ تختفي، بندخل في المرحلة التانية اللي هي مرحلة الصيانة أو الحفاظ على الشحن، مظبوط؟ بالظبط كده. في مرحلة الصيانة دي بنبدأ نباعد بين الجرعات، ممكن تبقى حقنة كل شهر أو حتى كل كام شهر حسب استجابة الجسم والتحاليل. طب ليه بنكمل أصلاً طالما الأعراض راحت؟
الهدف هنا إننا ندي للجسم احتياجه المستمر، لأن المريض لسه بياخد دواء الميتفورمين اللي هو السبب الأصلي لتعطيل البوابة. يعني الحاجز لسه موجود، فلازم نفضل نبعت الهليكوبتر. بالظبط، وبالتالي لازم نفضل نبعت طيارات الهليكوبتر دي بشكل دوري عشان نحافظ على مستوى الفيتامين في الدم وما يحصلش انتكاسة. ولو ربطنا ده بالصورة الأشمل بقى، المصادر بتقول إيه عن الأبحاث العالمية في النقطة دي؟ هنلاقي إن الأبحاث الطبية العالمية والتوصيات الحديثة في علاج السكري كلها بتدق ناقوس الخطر في الاتجاه ده. العلم بيكمل بعضه يا جماعة. يعني الموضوع ما بقاش مجرد شكوى بسيطة من تنميل في القدمين؟ خالص. الدراسات دلوقتي بتربط بشكل مباشر بين نقص B12 المستمر وبين التدهور الإدراكي والوظيفي اللي بيحصل لك لكبار السن. التدهور الإدراكي اللي هو مشاكل الذاكرة والتركيز. أيوة، الإجماع العالمي بيشدد على إن متابعة الفيتامين ده لازم تكون جزء لا يتجزأ من الرعاية الروتينية لأي مريض سكر بياخد ميتفورمين. كلام مهم جدا وخطير. طيب لو حد بيسمعنا دلوقتي وبياخد ميتفورمين بقاله سنين، أول حاجة هتيجي في باله وتعتبر رد فعل طبيعي جدا للمعلومات دي هي أنا هرمي الدواء ده في الزبالة فورا عشان أحمي أعصابي ومخي. يا ساتر، لا طبعاً. ده تفكير كارثي، صح؟ خلينا نوضح ده للناس. دي فعلاً أكبر كارثة ممكن أي مريض يعملها. الميتفورمين ده دواء رائع، أثبت كفاءته وأمانه على مدار عشرات السنين، وبيحمي من مضاعفات خطيرة جدا في القلب والكلى والعيون. بالظبط. الهدف من كل الأبحاث والمصادر اللي بنناقشها دي مش تخويف الناس من الدواء، بل تزويدهم بالمعرفة عشان يتجنبوا أثاره الجانبي الوحيد. يعني التوقف عن الدواء هيضر أكتر ما ينفع. التوقف العشوائي عن الميتفورمين هيرفع السكر لمستويات ممكن تدمر الأعصاب بشكل أسرع وعنف بكتير من نقص الفيتامين نفسه. يبقى الحل مش إيقاف العلاج، الحل هو تعويض النقص. بالظبط، تعويض النقص هو الحل السليم. عظيم. وده بيودينا للخطوة العملية التانية اللي المصادر بتأكد عليها، وهي الفحص الدوري. التحليل السنوي لمستوى فيتامين B12 في الدم هو الكشاف اللي هينور الطريق قدام أي مريض. ده حقيقي. الفحص ده هو الإجراء الوقائي اللي بيكتشف النقص قبل ما يتحول لأعراض عصبية مزعجة. بس هنا في سؤال عن الأكل. بما إن الفيتامين ده بيجي من بره الجسم زي ما قلتي، هل في أكلات معينة المفروض المريض يركز عليها؟ لازم نكون واضحين جدا هنا إن فيتامين B12 مش موجود طبيعياً في أي مصدر نباتي إطلاقاً. يعني الخضار والفاكهة ما فيهمش B12 خالص؟ خالص. الفيتامين ده حصرياً موجود في المنتجات الحيوانية، اللحوم الحمراء، الكبدة، الأسماك، البيض ومنتجات الألبان. طب ده معناه إن الأشخاص النباتيين عندهم مشكلة أكبر؟ الأشخاص اللي بيعتمدوا على نظام غذائي نباتي بالكامل بالإضافة لأخذهم للميتفورمين بيكونوا في خطر مضاعف، ولازم يتابعوا مستويات الفيتامين بحذر شديد جدا. وآخر نقطة عملية لازم نوضحها في تحليلنا، وهي فكرة التطبيب الذاتي اللي اتكلمنا عنها من شوية. دي آفة كبيرة للأسف. بناء على كل اللي شرحناه، الاستسهال والذهاب للصيدلية لأخذ حقن B12 عشوائيا بمجرد الشعور بأي تنميل هو تصرف خاطئ تماما. تصرف خاطئ وممكن يغطي على المشكلة الحقيقية. لأن التنميل ممكن يكون سببه التهاب أعصاب سكري فعلا، أو انزلاق غضروفي في الظهر، أو نقص الفيتامين. بالظبط. الطبيب المختص وحده هو اللي بيقدر يقرأ التحليل ويربط الأعراض ببعضها بشكل علمي، وهو اللي بيحدد هل المريض محتاج مرحلة إنقاذ مكثفة ولا مرحلة صيانة، أو حتى هل المشكلة ملهاش علاقة بالB12 من الأساس زي ما قلت. يعني المعرفة هنا بتشتغل كدرع واقي. الوعي بآلية عمل الدواء والآثار الجانبية الخفية بيحول المريض من مجرد متلقي سلبي للعلاج لشريك في الحفاظ على صحته. ده حقيقي. التكنولوجيا والأدوية الحديثة زي الميتفورمين نعمة كبيرة بلا شك، لكن إدارتها بوعي هي اللي بتصنع الفارق. الفرق بين مريض بيعاني من مضاعفات غير مبررة وبيفقد جودة حياته، ومريض تاني عايش حياة طبيعية وصحته في أفضل حال. بالظبط كده. في النهاية، خلاصة استكشافنا المعمق النهاردة للمصادر دي هي إن الصحة ما فيهاش مساحة للتجاهل الإشارات اللي الجسم بيبعتها. أي تنميل، أي إرهاق غير مبرر، أو ضبابية في التفكير، دي رسائل بيبعتها الجسم، رسائل مهمة ما ينفعش نتجاهلها. وما ينفعش دايما نرمي اللوم على السن أو نعتبرها أمر واقع للمرض الأصلي. الاستماع للجسم وإجراء الفحوصات الدورية هو طوق النجاة الحقيقي. وده بصراحة بيطرح تساؤل مهم جدا وممكن يكون مقلق شوية ومحتاج تأمل عميق مننا كلنا. إيه هو التساؤل ده؟ بناء على كل اللي ناقشناه النهاردة، إذا كان دواء واحد مألوف وناجح وآمن زي الميتفورمين قادر إنه يعطل ببطء ولسنوات طويلة
امتصاص فيتامين حيوي جدا للجسم. ويرجعنا بأعراض بنعتبرها تقدم طبيعي في السن أو مضاعفات حتمية. بالظبط. فكم عدد الأدوية المزمنة التانية اللي بيتناولها ملايين البشر يومياً لأمراض زي الضغط أو الكوليسترول أو الحموضة؟ وممكن تكون بتتصرف كلصوص خفيين لعناصر غذائية تانية في جسمنا من غير ما ندرك. سؤال يخلي الواحد يعيد حساباته فعلاً. هل يا ترى بعض الحاجات اللي احنا كبشر سلمنا بإنها شيخوخة طبيعية وضعف عام في الذاكرة والطاقة مرتبط بالعمر؟ هي في الحقيقة مجرد نقص غذائي صامت ناتج عن تفاعلات الأدوية اللي بناخدها عشان تحافظ على حياتنا؟ ده تساؤل يستحق إن الواحد يبحث فيه ويفتح باب لنقاشات أعمق مع طبيبه المعالج في الزيارات الجاية. أكيد. نتمنى إن رحلة بحثنا النهاردة دي تكون قدمت إجابات واضحة لأي حد بيسمعنا، وتكون المعرفة دي أداة لحياة صحية أفضل. بنتمنى الصحة والعافية للجميع، وإلى اللقاء في استكشاف معمق جديد.